السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدنا لقاءكم اليوم بمناسبة اللقاء التطوعي السنوي، والذي يقام بنسخته الأولى بدعم من حكومة رشيدة وتشجيعها ينطلق العمل التطوعي بمبادئ وتعليم الدين الإسلامي الحنيف. شوفوا يا بنات، زينين؟ شوفوا يا مش بنات. زين كلا واحد. شوفوا يعني شوفوا التطوع ايش يعطينا والتعاون، يعطينا السعاده، وبالتالي نحن في قيمه ناخذها من التطوع. اول شيء ابي اثبت لكم ان دائما التطوع له فائده، والفائده اكثر مما تصور. استطعت اني اكون اول سفير من اول دوله عربيه واسلاميه في المملكه. وانا احكي هذه القصه الثانيه لسبب ثاني، انه الانسان دائما يعني يستصعب الاشياء وهي اسهل مما تبدو. اي واحد انت؟ انا ابن الغارات. يلا تريدكم تقولوا بس. قالها صقر العروبة قالها قولوا كذا بس قالها لا نكفر. قالها صقر العروبة قالها يا فخر هذه البلد برجالها. تضحكين تفتح النار. حمد ربك. خلاص عاد. التطوع هو فعل وتصرف يمنح الإنسان شعورا عميقا بالراحة النفسية، ويملأ جوانحه بأجمل معاني الحب والدفء مع أخيه الإنسان. والعمل التطوعي أيضا يعتبر رافدا من روافد التنمية الاجتماعية. بوركت سواعدكم المتوضئة والكريمة على الجهد الجبار وعلى المسؤولية والتفاني والعطاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.